WTA هي زاده متشده باش انها تكون تحديدا في المنستير. احنا قاعدين نخدموا معناتها تعرف تنظيم الدورة هذه عنده ابعاد كبيره، ابعاد سياحيه، ابعاد اقتصاديه، لكن احنا قاعدين نتعاملوا مع السياح و la preuve en est, Magic Hotel, c'est le sponsor phare de la fédération. ومع سي مصعب بطيخ وسي ايمن نحب نشكرهم شكر خاص، قاعدين نخدموا زاده ان شاء الله فما un grand projet قاعد يتحضر على جربه، c'est un grand tournoi pour les vétérans. Donc اليوم كجامعه تونسية للتنس لقينا انه le tourisme sportif كما قال سي شكري بالحسن هو اللي قاعد يعيش فينا وعلاقتنا باهيه مع الاتحادات الدوليه. نرجع للجامعة نتاع ال tourisme اللي مشكورة شكر خاص، وكذلك l'office de tourisme régional مشكورين، الحقيقة يخدموا في خدمة كبيرة كبيرة في الجهه. Tirage au sort تعمل في ال fort تاع في الرباط نتاع مستير، on fait des sorties culturelles. هذاك علاش اللاعبات ماذا بيهم الكل موجودين، لكن 250 WTA 250 ما يخليوش ال top 10 يجيو الا كما قال سي شهاب باستدعاء. وهذا مش رمي ورود، انا نتصور vu que pratiquement مع الاتحاد الدولي ندوروا في الدورات الكبرى، من اكبر الدورات ذو 250 الف دولار. الجامعة التونسية للتنس عندها 50 نادي، والهدف منه انه اي نادي يجب يحتضن دوره كبرى ذو 100، 125، 250. نادي التنس بتونس هو النادي السباق، هو النادي اللي احتضن اول مرة منذ سنين دوره كبرى ذو 125، واليوم ينظم دوره ذو 80 الف دولار. لما لا تنظيم دورة أخرى في نادي التنس بتونس، دورة رجالية كبرى؟ ان شاء الله البنية التحتية تسمح. لاني باش نرجع لك المستير، المستير à part انها بلده انجبت كثير من الابطال، فيها نادي من اكبر النوادي. ما ننساوش المستشار اللي نتعاملوا معاه اللي هو Magic Hotels، اللي في فترة صغيرة معناتها بنى مركب كبير وسنترال بالموارد الخاصة bien sûr نتاعهم، خاطر امنوا بالرياضة هذه وكانوا شافوا à long terme. Donc لما لا؟ خاطر لتنظيم دوره كبرى لازم مدارج ذو 2000 ولا 2500 معناتها شخص، وماك تعرف مش سهل باش نعملوا ملاعب هكا. ان شاء الله نهار اخر قاعدين نشوفوا في نادي قاعد يتطور زاد، نادي التنس بالمرسى، ان شاء الله كذلك ينظم دوره كبرى، لكن ستفضل الدورة هذه في الميم مونستير على خاطر اليوم متعطشين دورات كبرى، وخاطر نجحنا في تنظيم الدورة هذه في المونستير.